عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة يا جماعة. احنا النهاردة بنبخر البيت. ما تنسوش الاستغفار الكتير والصلاة على النبي تمحي الذنوب وتقربنا طبعا من الله سبحانه وتعالى، تبعد عنا بقى شر الشيطان وشر الحسد وشر كل حاجة وحشة بإذن الله. كل سنة وانتم طيبين وجمعة مباركة بإذن الله يا جماعة. عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعنا لكم تاني يا جماعة بعد ما بخرنا البيت. النهاردة الجمعة زي ما احنا قلنا جمعة مباركة، وربنا يجعل كل ايامنا خير وسعادة وفرح، ويبعد عننا شيطان وكل حاجة وحشة يا رب. النهاردة هنعمل لحمة ستيك. هي اللحمه دي قطع، انا لسه مطلعاها من الفريزر عشان كده تحس ان هي مجمده شويه. انا متبلاها يا جماعه. انا بحب لما اعين اي فراخ او لحمه في الفريزر بحب اتبلها واعينها في التتبيله قبل ما اشيلها، بحيث البصل والملح والفلفل والحاجات دي بيبقى يعني متغرغر اكتر جوه التتبيله، وما تطلع بنتبلها برده تتبيله خفيفه، ولكن مش بتبقى خلاص هي كده كده شربت اصلا التتبيله من اللي احنا تبلناها المره الاولانيه قبل ما نجمد. تمام. فاحنا ان شاء الله باذن الله هنشويها النهارده على الشوايه على البوتاجاز من فوق، وهوريكم خطوه بخطوه. وان شاء الله باذن الله هنعمل لها صوص كده خفيف زي صوص البشاميل، ونحط عليه شويه كريمه طبخ وكده. وان شاء الله باذن الله الاكله تعجبكم، وخليكم معانا لاخر الفيديو. ويا رب طبعا اكلاتنا وفيديوهاتنا تنال اعجابكم. وبعد اذنكم ادعمونا بلايك واشتركوا في القناه عشان نكبر بيكم ويوصل لكم كل جديد مننا باذن الله. ابقوا معانا وخليكم معانا للاخر. رجعنا لكم تاني كده. اللحمه على الشوايه، هي الشوايه بتاعتي ديت انا بحطها على البوتاجاز، هي نظامها كده بتتحط على الشعله برضه على درجه حراره متوسطه كده. حاطين اللحمه اهي محطوطه، بسم الله ما شاء الله. طبعا هي بدات تعمل دخنه وبدات تخش ريحه الشوي يطلع منها. هنتابعكم خطوه بخطوه، مش عايزه بس اطول عليكم في الفيديو. واحنا ان شاء الله واقفين بنشوي اللحمه. هنعمل الصوص بتاعها صوص ابيض، هنعمل صوص ابيض برضه هعمله معاكم خطوه بخطوه. ادي اللحمه يا جماعه زي ما احنا اتفقنا احنا هنشويها. بعد كده نعمل لها صوص. ونحطها فيه. نعمل جنبها اللي حابب رز ماشي، اللي حابب مكرونه ماشي. في ناس ممكن تاكلها كده بعيش مفيش مشكله، كل واحد على حسب ذوقه، على حسب هو بيحب ايه. اهم حاجه اللحمه تكون مستويه معانا عشان ما تشدش. اهو كده احنا قلبنا اللحمه كلها. هنغطي عليها تاني ونسيبها براحتها خالص. ونروح للصوص ده. هنا حطينا معلقه سمنه كبيره، وحاطين معلقتين دقيق. هنبدا نقلبهم نفس قصه صوص البشاميل بالظبط. هنبدا نقلبهم مع بعض لحد ما الدقيق يتحمص شويه في السمنه، بس مش عاوزين نغمقه عشان ما يطلعش الصوص غامق، عاوزينه يفضل. ادي كوبايه لبن اهيت. لو احتاجنا هنحط تاني، ما احتاجناش وحاسين ان كده كفايه خلاص مفيش مشكله، على حسب السمك بتاع الصوص اللي احنا حابينه. كده هي هتحتاج تاني معانا لبن. وما تقلقوش خالص برضو زي ما قلت لكم التكتلات اللي موجوده كل ده مش هتلاقوه، كل ده يروح خالص مش هتلاقوه. ادي كمان كوبايه لبن.
نخلص الصوص. كده بنبهر الصوص اهو زي ما احنا قلنا. حطينا ايه؟ حطينا رشه ملح بس اللي هي على الوش دي، وادي مكعب مرقه بس، ده اللي انا بحطه، مكعب مرقه وشويه فلفل اسمر اهو، بس مش اكتر من كده. نفضل نقلب لحد ما مكعب المرقه يدوب خالص في الصوص، تكون اللحمه استوت، ونبدا ننزلها جوه الصوص لحد ما تكمل سواها جواه. طبعا قطع اللحمه كمان هتنزل الطعم بتاعها بقى، والصوص بتاعها وطعم السوا بتاعها هتنزله كمان في الصوص ده، فهتخلي طعمه احلى واحلى واحلى كمان. هنبص بصه بقى على اللحمه. دول يا جماعه شويه صلصه، عملنا فيهم ايه؟ حطينا فيهم شويه ملح، شويه بهارات من بتاعه بهارات الشوي. هنعمل فيهم ايه بقى دولت؟ هنبدا ندهن كده اللحمه بيها عشان اللحمه تفضل طريه وما تنشفش مننا اهي كده. نبدا نعمل كده على كل قطعه لحمه كده علشان تشرب الصوص، ونبقى مخففينها. على فكره نبقى مخففين الصلصه، مش لازم خالص تكون صلصه مش تقيله. كل القصه بس ان اللحمه تشرب الصوص وتبقى طريه، ما تبقاش ناشفه علينا واحنا بناكلها. تمام يا جماعه اهو كده حطينا صلصه متبهره على كل قطع اللحم. هنعمل ايه بقى لما شويه تتشوي في الاتجاه اللي هو اللي تحت ده؟ هنبدا نقلبها ونعمل نفس الدهنه بالظبط على الوش التاني. تمام، خليكم معايا. كده يا جماعه اللحمه الحمد لله استوت خالص اهي. احنا هنا ده صوص البشاميل، طبعا احنا مخففينه عشان لسه اللحمه هتستوي جواه فهيبتدي يغلي فهيتقل تاني. انا بس بوريكم ان هو بسم الله ما شاء الله قد ايه ناعم، ما فيهوش اي تكتلات، ما فيهوش اي بواقي دقيق ولا اي حاجه خالص، لا من تحت ولا من الجوانب ولا اي كتل دقيق. بسم الله ما شاء الله. تمام كده نبدا نعمل ايه؟ ناخد بقى قطعه قطعه كده من اللحمه بعد ما دهناها طبعا صوص الطماطم زي ما شفتوا كده، علشان ما تنشفش في الشوي واحنا بنشوي. تمام كده اهو. طبعا احنا قايدين النار على الايه، على الصوص بتاع اللحمه دوت، الصوص الابيض ده قايدين النار عليه وموطينها لانه لسه هيبتدي يغلي وهياخد وقت طويل في السوا.